اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أنت ولينا، واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم قنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وعبادك الصالحون. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما.
اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا من يولى علينا شقيا ولا محروما. اللهم من توفيته منا فتوفه على الإسلام، ومن أحييته منا فأحيه على الإيمان. اللهم اغفر لنا خطايانا ما قدمنا وما أخرنا، وما أعلنا وما أسررنا، وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا، اللهم فاجمعنا معهم في جنة الفردوس. اللهم بارك لنا في أولادنا وبناتنا، اللهم خذ بناصيتهم للبر والتقوى. اللهم هون عليهم حفظ القرآن الكريم والعمل به، اللهم اهدهم إلى صراطك المستقيم، اللهم كن لهم وليا ونصيرا. اللهم يا راحم المساكين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رب جبرائيل وإسرافيل وميكائيل، يا رب العرش العظيم، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء. اللهم يسر للمسلمين والمسلمات أمورهم. اللهم أنجي إخواننا المسلمين المستضعفين في القرى وفي كل مكان. اللهم اجعل نيجيريا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنزل علينا الأمن والنعمة، اللهم أنزل علينا النعمة والسكينة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لنا وليا ونصيرا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين، اللهم زلزل أركان اليهود زلزالا شديدا، اللهم زلزل أركان اليهود ومن يعاونهم زلزالا شديدا، اللهم أنزل عليهم بأسك الشديد، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم زلزل أركانهم، اللهم شتت شملهم، اللهم أضعف قوتهم، اللهم اكسرهم، اللهم زلزلهم زلزالا شديدا بحولك وقوتك يا قوي يا عزيز. اللهم كن لنا وليا ونصيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل منا صيامنا، وتقبل منا صلاتنا، وتقبل منا جميع أعمالنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم، اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لنا وليا ونصيرا. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، وتقبل منا جميع أعمالنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.